ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقال قولا كريما ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ادفع بالتي هي عسل. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا. وما يلقاها الا ذو حظ عظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سياتي زمان على امتي يحبون الخمس وينسون الخمس يحبون الدنيا وينسون الاخره ويحبون الحياة وينسون الموت ويحبون المال وينسون الحساب ويحبون القصور وينسون القبور ويحبون الخلق وينسون الخالق صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من شاهد وشاكرين والحمد لله رب العالمين